السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وفي صحة جيدة يا رب. جيتكم اليوم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. جيتكم البنات بهادو المستحضرات. كاين غسول هذا هايل البنات، يصفي la peau، يخرج لك الحب اللي كاين في وجهك ومن بعد يبس ويروح. هايل البنات، ان شاء الله تجربوه. وكيف كيف تاني كاين المرطب تاني تاع الوجه مع سيروم. الا كان حبيتوا تشوفوهم البنات، روحوا على صفحتي على انستغرام، تلقاوها في اول تعليق ان شاء الله. درت تاني مرطب اليدين، وهذا غسول تاع هذا ريحه تاع الجسم. وبلا ما نساو البنات anti-soleil لازم نحطوها، خاطش سخانه الله يبارك تحرق. لهنا البنات، ان شاء الله يا ربي، اللهم قنا نار جهنم يا الله. لهنا البنات ديتكم معايا، راح ديت بنتي لل dentiste. اني بربي ان شاء الله حندير لها l'appareil تاع سنانها. اليوم ال rendez-vous تاعها، قلت نديكم معايا تحوسوا ان شاء الله. دخلنا هنا عند ال dentiste. لهنا يا البنات قلت لكم، عندها دروسها مسوسين وعندها اللي تنحي. صافي دارت plombage دروسها، وبربي ان شاء الله ونحات دروسها تاني اللي تنحي. ولهنايا هنايا الدرسه تاعها الاخرى، بربي ان شاء الله الاكتوبر بربي ان شاء الله باه تحطها، باه نعاود بربي ان شاء الله نرجعها. كي رحت كي ديتها قلت البنات نديكم تحوسوا معايا شويه. لهنا كما دخلنا عند ال dentiste، الحق البنات كان كاين الغاشي، ما حبيتش نصور بزاف. صورت لكم لقطات برك يعني تشوفوهم، ما طولناش، دزنا ليه ليه يعني. لهنايا جبنا c'est normal القرعة تاع الماء البنات، والله غير شرينا تاع اطره ونص غير كملناها. ان شاء الله ربي يلطف بينا ان شاء الله يا ربي في هذه السخانه، يعني والله الحق ما يخرج حتى واحد فيها. les ظروف تحتمت عليا، شغل لازم نكملها، قلت بقات لها درسه برك تكملها ونتهنى منها. ولا هنا البنات كاين حانوت تاع الماعن قدام ال dentiste، هايل واحد الحانوت ما شاء الله روعه، يبيع غير الماعن ما شاء الله، يبيع الماعن والديكورات. ماشي اللي صورت لكم في الفيديو اللي فات، هذا واحد خلاف البنات. والله غير كل ما نخرج من عند ال dentiste نروح لعندها. لهنا تاني جزنا البنات عند المكتبه، صورت لكم شويه، يعني راحت شرات بنتي واحد الاقلام هكا تحب تكتب فيهم اجندا، تكتب فيهم في الدار. حصل شرات حويجات ليها، راني صورت لكم يعني واش جابت، حاجة خفيفة ماشي حاجة يعني كبيرة. ولو الاخر والحانوت البنات تاع الماعن، والله ما كنت راح نشري، يعني كنت لازم قلت لها راني كاينه dentiste قدامك، كل ما نخرج من عندها لازم ندور دوره ونروح. لقيت البنات واحد، لقيت ساعة تاع الصالون عجبتني، وانا الساعة تاعي البنات تكسرت لي، لغت تكسرت لي قبل العيد، وبقيت نحوس باه نجيب قبل العيد نحطها. ما سهلش ربي، ما لقيتش اللي عجبوني، قلت معليش مور العيد ان شاء الله اللي كي اللي تعجبني ان شاء الله نجيب نشري. صافي كتب ربي هذاك النهار شريتها. هالك البنات، في الحقيقة شريتها ورحت للمكتبه، ومن بعد قلت والله غير نرجع للحانوت نصور لكم شوية. كنت تلاحظوا لهنا اللي كيف يدي الساعة، بصح والله غير عاودت دخلت البنات على جالكم، قلت au moins نصور لكم شوية تديو هكا نظرات تشلوا عينيكم، au moins تشوفوا واش كاين واش ما كانش. درت لكم لهنا البنات جولة خفيفه، نخليكم مع الجولة. ولهنا البنات خرجنا، ان شاء الله تكون عجبتكم الجوله. لهنا البنات خرجنا، لهنا البنات كانت اثناش وخمسة هكاك، يعني سخانه يعني بمعنى الكلمه، وحتى ولينا نشوفوا في الضباب كان كاين. يعني الحق والله ما يخرج واحد، ما نكذبش عليكم، بصح للضرورة احكام، الحمد لله على كل حال. لهنا يا البنات البحر ما كانش بعيد يعني على ال dentiste، بصح مع السخانه هذيك والله كنت رايحة نروح نصور لكم شويه، بصح مع السخانه ما نكذبش عليك كنا نجريو، رحنا نجريو. لهنا يا البنات كما قلت لكم وصلني راجلي لل dentiste، بصح كي طلعنا في transport، راجلي كان ماشي قاعد كان خدام، صافي كملنا وطلعنا في transport. يعني دركاني خايفة نخرج دلمو هذاك النهار، الله يبارك سخانه تاع الصح، درك قعدت نخاف نخرج من الدار. صورت لكم تاني شوية في الطريق كان كنا طالعين، وهذه هي الحق البنات ما طولناش، يعني ما رحنا يعني بالسبه وجينا نجري، وتا المسخانه هذيك بزاف، والله موافقة نخرج نشوف هكا شوية في الحوانت، بصح والله يا البنات ما قدرت تا المسخانه هذيك اللي بزاف. الحمد لله على كل حال. رجعنا للدار البنات. كي رجعنا قلت والله غير مع السخانه هذه وكل يوم واش طيبين الغدا واش طيبين العشاء، ولا غير قلت ندير لهم شوية salade algérienne شوية خفيفة مع قريعه كازوز باردة، والحمد لله على النعمه. المهم العبد يدير الغدا وخلاص. لهنا البنات كان جاني الماء، بديت حطيت الحوايج يتغسلوا، وكي جيت لقيت البنات سيقوا الدنيا، والحوايج كان مازالوا الحوايج، كاين اللي تغسلوا كاين اللي مازال. المهم ال machine لهنا كانت تدور. جيت لهنا البنات درت شوية خيار مع زوج حبات طماطم، درتهم وحدهم باش ما يطلقوش الماء تاعهم. وفي الجهة اللي من هي درت البطاطا مع الزروديه والبيض والبصل، salade algérienne. الحق والله غير جات هايلة البنات، وشغل هكا تفتح لك سلطه، تفتح لك النفسية تاعك، خير من كي ديري حاجة تاع la sauce بانت ليش مهم، وتجي حاجة خفيفة ليه توجد لك وما تقلقيش. لانه والغير كان ثاني البنات شرالي صباح السردين، كي جيت حطيت salade algérienne طيب المهم بطاطا مع زروديه وحطيتهم يطيبوا. وفي الجهة اللي من هي درت خدمت السردين تاعي، نقيته وخليته يقطر، من بعد داويته وتعشينا به السردين. الاغلبية البنات هكا نديرو، نخدمو الصباح ونديرلو التوابل تاعو ونحطو في الفريجيدير، العشية يجيني ساهل برك نجبد نقليه. لهنا راني ندير الثوم، درت la sauce للسلاطه والسردين، درت فيه زوج اسمها قشه ضربه وحده. هاي لك لهنا البنات، هاي لك درت حطيت سلطة salade algérienne وحدها، وشوية خيار وشوية طماطم وحدهم، وناكلوا شوية شوية والحمد لله على النعمه. كان هذا هو غدانا لنهار اليوم. المهم انا كنحصل ما نكذبش عليكم، كنحصل تجيني في بالي salade algérienne وياكلوها ولا غير يموتوا عليها، كامل يشتيو ياكلوها. تغدينا الحمد لله على النعمه، ان شاء الله ربي يرزق كل محروم ان شاء الله يا ربي. وكي كملنا الغداء نعت لكم المشتريات واش شريت، حاصل ماشي مشتريات يعني حاجة خفيفة. لهنا تاني حضرت شوية كسره، ما طيبتهاش الحق اليوم الكسرة البنات، طيبتها كنت طيبتها البارح، ونطيب هكا بزيادة. شفتوا كيفاش السخانه ولا من قبل ما ماشي سخانه، نطيب شوية بزيادة ونحط في ال congélateur، وكي نجبد نسخنها كاني هذا وين طيبتها. قلت لكم البنات حاصل ما شريتش حاجة كبيرة، بصح قلت نشارك حبيباتي وشوفوني واش شريت، تديو على الاقل تديو فكرة. الحمد لله تغدينا بسلاطه وكويس كازوز بارد، وهذه هي يعني تاع حاجة تاع الصيف ولا غير حاجة خفيفة يعني خير. ولهنا البنات راح نعت لكم المشتريات واش جبت، هما باينين الحاصل. قلت لكم شريت ساعة للصالون، هاي لك البنات. الحق ولا غير عجبتني، اللي كانت عندي من قبل ما كانش عندها زجاج، كانت جاية هكاك شغل تهز لي الغبرة والاخر. هذه البنات عجبتني كان عندها الزجاج تاعها وجاية الله يبارك كبيرة مليحة. البنات هذه دير 500,000 وقالت لي promotion خلاتها لي 425. والله غير كي شفتها décidé ت اني نجيبها، على خاطر قلت لكم قداه وانا نحوس نشريها. ولهنا البنات قلت لكم كما دخلنا للمكتبه جبنا حصل هذا تاع بنتي تحب هكا تكتب في العطلة، جبت اجندا هكذا وجبت ستيلوات قلم الرصاص. انا بنتي عندي بنتي صغيرة تموت على الرسم، جبت هادو، جبت وحده ليها وحده لختها، هذه تاع ختها. وهي البنات هاي واش دارت، كانت عندها اجندا فارغة، جابتهم هكا ولصقتهم. وكي تحب تستعملها تجبد بالوحدة. هادو البنات كاينين شغل بزاف ويلصقوا، تنحي بالجهة. هادو البنات الوحدة ب 18000، جبنا وحده ليها وحده لختها. وجابت هادو الاقلام كما قلت لكم، قلم رصاص باه ترسم، وهادو اقلام تحب تكتب بيهم. هذا قلم رصاص. وهذاك البنات هذا ماشي من المكتبة شريناه، هذا شريناه من عند ال cosmétique، brillant lèvres تاع les jeunes filles. هذا شريته البنات ب 30000. قلت لكم مش هادو هما مشترياتي، ماشي حاجة كبيرة البنات. وهذه هي الساعة حطيتها معاكم، ركبت لها البيله وحطيتها معاكم وتشوفوها كيفاه جات في الصالون. لهنا حبيباتي يكون خلص الفيديو تاعي نهار اليوم، ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم. ما تنسوش حبيباتي تشتركوا لي في القناة وتفعلوا زر الجرس باه يوصلكم مني كل جديد ان شاء الله تعالى. الى اللقاء في فيديوهات قادمة باذن الله.